السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كي دايرين مع الصحه؟ كلشي مزيان؟ كنتمنى تكونوا بصحة جيدة وكدوزوا هذا الصيف والعطله باحسن ما يكون. البنات، كنتو بزاف شاركت معكم واحد الفيتامين شحال هذا، multivitamine، وكان صراحة الله عجبكم بزاف وجا عليه التفاعل كثير، بزاف الناس سولوا عليه، بحكم من صراحة الله كلشي surtout النساء ولا كيصبحوا عيانين، والصيف دابا ما تنعسوش بزاف وتنسهروا، كيكون شوية ارهاق مع الصيف، وبنادم كيبغي يستغل العطله، تيبغي زعما يكون زعما بواحد الطاقه، واحد l'énergie. فلهذا قررت باش نعاود نشارك معكم واحد حتى هو بحال multivitamine، تيكون صراحة الله زوين حتى هوايا وكيعطي l'énergie، كيتشرب حتى هوايا effervescent بحال اللي كنت شاركت معكم من قبل، اللي كان حيت لقيت بزاف البنات تيسولوا عليه وبزاف الناس استعملوه وشكروني، قال لك زعما حتى بحال هادو اللي كيتاخذوهم من la pharmacie، زعما ماشي بالضرورة يوصفهم لك الطبيب ولا شي حاجه. هذا حتى هو super forme، زوين وفيه بزاف ديال les vitamines، وملي كنشربوه كنحيدو كنحسو شوية راسنا راه حنا مقضين، ما كنبقاوش نحسو بداك العياء وداك التعب وداك stress، كيعطينا واحد l'énergie، واحد الطاقه، بحكم راه تبارك الله فيه بزاف ديال الفيتامينات اللي انا غادي نقرا لكم شي وحدين منهم. فيه vitamine A، فيه vitamine B1، فيه vitamine B2، وفيه nicotinamide، وفيه l'acide pantothénique، وفيه حتى vitamine B6 و l'acide folique، وفيه vitamine B9، وفيه vitamine B12، وفيه البيوتين، وفيه vitamine C و vitamine E. تبارك الله فيه بزاف ديال الفيتامين، عاد فيه الكالسيوم. المهم كل واحد راه مكتوب فيه بشحال ديال الميليغرام. فيه الحديد، فيه الزنك، فيه النحاس، ال cuivre، فيه السيلينيوم، فيه بزاف ديال المعادن، راه فيه الفيتامينات وفيه المعادن وفيه الاملاح المعدنيه. donc كاع داكشي اللي غيحتاج الجسم ديالك باش شوية تولي تحسي انا كنهضر على الناس اللي كيصبحوا عيانين وفيهم الارهاق، تيكونوا ديما حاسين راسهم متعبين، كيبغيو يديروا بزاف النشاطات في النهار، surtout دابا العطلة والصيف، ولكن تيحس راسو بحال صافي خاصو غير يرجع ينعس، يفيق هو باغي يرجع ينعس. وفيه حتى البروتين، فيه حتى واحد النسبة ديال البروتين وديال ال glucides وديال ال lipides وديال الصوديوم. Donc هو متكامل، يعني كاع الاحتياطات ديال الانسان زعما من الفيتامينات و l'énergie. دابا بحكم بان الماكلة في الصيف كتكون عبارة على fast food، الناس ما تيقدروش ياكلوا، ما تياكلوش حاجة صحيه، ما تي فهمتي، الناس ما كتكونش عندهم باش كيكون الشهية ماشي بحال الحال بارد. الصيف تتكون ناقصه الشهيه، الناس كيبغيو شي حاجة سريعة ياكلوها، بحكم تيكونوا في العطله، تيكونوا مسافرين، تياكلوا على الزنقه، فكيبغيو شي حاجة اللي تعاونهم اللي يدوزوا النهار ناشطين وبخير وعلى خير. انا كنصحكم بهذا، لا هو ولا داك الاخر اللي كنت وريتكم multivitamine، فكلهم صراحة الله تنستعملهم كنحس براسي ناشطة وبخير الحمد لله، ما تيبقاش داك العياء وداك التعب وما كيبقاش داك stress، وكتحسي راسك راكي باغا ترجعي تنعسي، تشوفيها باغا تمشي تشوفي المخدة كترجعي تنعس. فهادو من الفيتامينات اللي كنصحكم بهم، راهم زويونين ونتمنى انه يعجبكم. ومثلا الا كان كيعجبكم بحال هاد les vidéos راه غادي نبقى نديرهم لكم. المهم ما تبخلوش علينا بال like وبالتعليق زوين ومحفز، وتنشكر الناس بزاف اللي صراحة الله كيشجعونا في القناه، واخا ما بقيتش كنحط les vidéos بزاف، ولكن تنشكركم بزاف وتنقول لكم شكرا بزاف لكم. اي واحد تيحط تعليق زوين شكرا بزاف، اي واحد تيدير لنا like شكرا بزاف، باش القناة تزيد شي شوية وتشجعونا نحطوا فيديوهات اكثر. فكنقول لكم شكرا بزاف، الى اللقاء الفيديو قادم. كنتمنى لكم عطله سعيده، وكنتمنى اللي عنده وليدات يكونوا نجحوا ليه، ونتلقاكم ان شاء الله في فيديو اخر بالصحة والسلامه. وكنتمنى ان تعطوني اراء اخرين، مثلا ديال واش نبقى نحط لكم بحال هكا فيتامينات، ولا نحط لكم بحال هكا des crèmes من des marques، كاين ديال Eucerin، كاين Clarins، كاين اللي جربتهم، شي حاجة اللي جربتها باش نقول لكم التجربة ديالي، زعما يكون واحد التفاعل بيني وبينكم. المهم كتبوا لي كل واحد اللي باش نعطيه التجربة ديالي الشخصيه، ماشي زعما كنقول لكم انا ما كندير لا اشهار زعما لشي marque ولا حتى حاجه، فهذا كنقول من التجارب الشخصية ديالي وديال مثلا les amis ديالي و l'entourage ديالي، كنعطيكم التجربة كما هي. شكرا بزاف وسمحوا لي طولت عليكم في الفيديو، والى اللقاء في فيديو قادم ان شاء الله.